بص بقى، لما يكون فيديو النهارده عن لاعب بقيمه تريزيجيه لازم نتاكد ان التميز هو عنوان قصه النهارده. وبمناسبه التميز، فتريزيجيه بقى من اللعيبه اللي التميز عندهم عباره عن ولا اقول لك خلينا نشوف مسيرته وبيها نعرف قد ايه هو يستحق يكون عضو اساسي في قائمه تميز كره القدم. تريزيجيه كان من مواليد فرنسا 77، ولكن بقى نشأته كانت في الارجنتين بناء على محل اقامه والده اللي كان بيلعب في المنتخب الارجنتيني، ولكنه برضه كان صاحب اصول فرنسيه. المهم ان بدايه تريزيجيه كانت في ناشئه نادي بلاتينسي الارجنتيني سنه 85، واستمر في التدرج مع مراحل الفريق لحد ما تم تصعيده للفريق الاول سنه 94. وفي الموسم ده هو ما ظهرش غير 40 دقيقه فقط، لان ظهوره كان مبشر جدا، وكان السبب الاكبر في وصول عرض له من باريس سان جيرمان وموناكو. وطبعا اكيد السبب في التسويق ده انه من عائله كرويه. المهم انه فضل عرض موناكو على باريس سان جيرمان، وفعلا موسم 95 96 يكون الاول له مع موناكو، وده كويس وكل حاجه، ولكن الصعب بقى هو عدم وجود فرصه بيها يظهر بالمستوى المطلوب، واللي كانت على مدار موسمين مع الفريق واللي ما شاركش فيهم غير 9 مباريات فقط، واللي بيهم كان صعب جدا ان الناس تحكم على صاحب ال 18 عام. وطبعا اكمالا للشك، هو دوره البسيط جدا في فوز المنتخب الفرنسي ببطوله اوروبا 96 تحت 18 سنه. وهنا بقى نفس الناس اللي كانت شايفه انه عنده مستقبل مبشر وموهبه كبيره بدات تشك في قرار انضمامه. وطبعا الكلام استمر بنفس الطريقه الى ان تم استدعائه للمشاركه مع المنتخب الفرنسي في كاس العالم 97 تحت 20 سنه، البطوله اللي فيها ظهر تريزيجيه باداء ولا اروع، واللي بيها كان السبب الاكبر في وصول المنتخب الى ربع النهائي، وتحديدا بعد ما سجل ثنائيه في كوريا وبعدها يسجل برضه ثنائيه في جنوب افريقيا، واللي بيها المنتخب يصعد لمواجهه الاورجواي في ربع النهائي. في المباراه اللي سجل فيها تريزيجيه وبعدها الاورجواي تعادل، واستمر التعادل لحد ركلات الترجيح، واللي فيها يصعد الاورجواي على حساب فرنسا. ولكن المهم في كل ده هو اداء تريزيجيه، اللي على الرغم من انه خرج من ربع النهائي الا انه كان تاني هدافين البطوله، واللي بيها ياكد انه عنده 20 سنه ولكن يستحق المشاركه اساسي. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي هو كان موسم 97 98، واللي فيه تريزيجيه انفجر حرفيا وقدر يسجل 24 هدف في 40 مباراه فقط، واللي بيهم ما يكونش بس افضل لاعب شاب، لا ده كمان يكون تاني هدافين البطوله، واكمالا للعظمه يكون احد اهم الاسباب في وصول موناكو الى قبل نهائي دوري الابطال، وتحديدا بعد تسجيله هدف في سبورتنج لشبونه، وبعدها يسجل هدف في الفوز على اليونايتد في ربع النهائي، واللي بيه موناكو يصعد لمواجهه يوفنتوس في قبل النهائي في الدور اللي انتهى بفوز اليوفي ب 6-4، واللي بيهم يتم اقصاء موناكو بعد نسخه من اعظم مشاركاته في دوري الابطال. لا استنى، ده الموسم ما انتهاش على كده، ده بعدها تجيله استدعاء من المنتخب في كاس العالم 98، البطوله اللي في تريزيجيه فيها على الرغم من انه ما كانش اساسي الا انه قدر يسجل هدف ضد السعوديه ويصنع في الدنمارك والباراجواي، واللي بيهم يكون احد الاسباب في وصول فرنسا للنهائي. كلنا عارفين انه ما شاركش في النهائي اللي تفوق فيه فرنسا على البرازيل بثلاثيه، واللي بيها يتوج فرنسا لاول مره بكاس العالم، واللي بيه موضوع ان تريزيجيه لاعب كبير اجباري مش اختياري. وده بقى اللي خلاه يستمر مع موناكو موسمين 98 99 و99 2000 بمشاركه في 73 مباراه وتسجيل 38 هدف، واللي بيهم يكون احد اسباب فوز موناكو بالدوري الثاني اخر 4 سنين. واستمراره على التالق ده يكون السبب الاكبر في انضمامه للمنتخب في يورو 2000، البطوله اللي فيها هنري كان اساسي، ولكن تالق تريزيجيه البديل يخليه يكون من اهم الاسباب ان لم يكن اهمها في فوز فرنسا بالبطوله، وتحديدا بعد ما سجل هدف ضد هولندا، واللي بيه استمر المنتخب لحد مواجهه ايطاليا في النهائي في المباراه اللي فيها تريزيجيه انفجر وعمل اداء اسطوري، وتحديدا بعد ما كانت المباراه وصلت للدقيقه 90 بتقدم المنتخب الايطالي وخلاص البطوله ضاعت، يجي تريزيجيه يعمل اسيست خيالي براسيه لولترد اللي سجل هدف التعادل في اخر ثواني، واللي بعدها يروح الاكسترا تايم، وتحديدا في الدقيقه 103 يدخل تريزيجيه بصاروخيه يوقع الجول على تولدو ويسجل هدف الفوز للمنتخب الفرنسي، وتتوج فرنسا بطلا ليورو 2000 بقدم تريزيجيه. والنتيجه ده بقى يجي نادي يوفنتوس يقرر يدفع ما يقرب من 23 مليون يورو مقابل التعاقد مع صاحب ال 23 عام، وفعلا تتم الصفقه واللي بيها تنتهي مسيرته مع موناكو بعد ما فاز بالدوري مرتين ومره كاس فرنسا. ما علينا، المهم ان موسم 2000 2001 يكون الاول له مع اليوفي ويبداوا بمشاركه في 31 مباراه ويسجل 15 هدف ويصنع هدفين، ولكن لسوء الحظ اليوفي يخسر الدوري بفارق نقطتين عن الروما المتصدر. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده واللي فيه تريزيجيه تالق بكل المقاييس بعد ما قدر يسجل 32 هدف ويصنع 8، وكل ده في 45 مباراه فقط، واللي بيهم يكون مش بس هداف الدوري، لا ده كمان يكون افضل لاعب اجنبي في الدوري، لا ومش بس افضل اجنبي، لا ده كمان يكون افضل لاعب في الدوري. واعتقد مفيش ارقام اكتر من كده تخليه يكون سبب اساسي في فوز اليوفي بالدوري. عشان بعد العظمه دي تريزيجيه يبدا موسم 2002 2003 بمشاركه في 28 مباراه ويسجل 13 هدف ويصنع 4، وقله المشاركات دي كانت بسبب تعرضه هو وزمبروتا واثنين من زمايله في الفريق لحد السياره بسيط، واللي بيه غاب اول فتره في الموسم، ولكن رغم من ده كله الا انه قدر يكون من اهم الاسباب في فوز اليوفي بالدوري بعد ما فاز بالسوبر في اول الموسم في غيابه. وده مهم وكل حاجه، ولكن الاهم بقى هو مشوار يوفي في دوري الابطال في الموسم ده، البطوله اللي فيها تسجيل تريزيجيه هدف في بازل وروبرتيفو لاكرونيا يكون من اهم الاسباب في وصول يوفي لمواجهه ريال مدريد في قبل نهائي في الدور اللي تريزيجيه سجل فيه هدفين، واللي بيه النتيجه تكون 4-4 بمجموع المباراتين، ولكن افضليه استقبال الاهداف داخل الارض تكون لصالح اليوفي ويصعد لمواجهه الميلان في النهائي في المباراه اللي استمر التعادل فيها لحد الوصول لركلات الترجيح، واللي فيها حظوظ الميلان تكون الاعلى ويتوج ميلان بالبطوله على حساب اليوفي. عشان بعد النهايه الصعبه دي تريزيجيه يبدا موسم 2003 2004 بمشاركه في 34 مباراه ويسجل 22 هدف ويصنع 7، ويبدا الموسم بالفوز بالسوبر المحلي في المباراه اللي بهدف تريزيجيه يستمر فيها التعادل لحد ركلات الترجيح، ولكن
ولكن المره دي حظوظ اليوفي تكون اعلى ويتوج باللقب الوحيد لليوفي في الموسم ده، وخصوصا بعد خسارته الدوري من الميلان، وده صعب وكل حاجه. ولكن الحسنه الوحيده في الموسم ده هو انضمام اسم تريزيجيه ضمن قائمه افضل لاعب منذ انشاء الفيفا. المهم تريزيجيه يبدا الموسم اللي بعده بمشاركه في 24 مباراه وتسجيل 14 هدف، وبرده اليوفي يفوز بالدوري. وده بقى اللي ياخدنا الموسم 2005 و2006 واللي فيه تريزيجيه كان بيقدم اداء كبير جدا وقدر يسجل 29 هدف في 42 مباراه، وبالفعل يكون من اهم الاسباب في فوز اليوفي بالدوري. ولكن كلنا عارفين ان ده كان موسم الفضائح الايطاليه واللي بيها تم معاقبه اليوفي بالغاء تتويجه باللقب الموسم الحالي والسابق وهبوطه للدرجه الثانيه. وهنا بقى جت التفصيله اللي بيها تريزيجيه دخل قلوب كل مشجعين يوفي بعد رفض مغادره الفريق بعد الهبوط، وخصوصا لما تعرف ان لعيبه كبيره زي فييرا وابراهيموفيتش وزامبروتا وتورام وحتى المدرب فابيو كابيلو كلهم سابوا الفريق، ولكن تريزيجيه صمم على الاستمرار مع الفريق. ولكن قبل بدايه الموسم تجي له استدعاء من المنتخب في كاس العالم 2006، البطوله اللي فيها تريزيجيه ظهر بشكل قليل جدا لدرجه انه اجمالي مشاركاته كان 121 دقيقه فقط طول البطوله، ولكنه كان صاحب ابرز لقطات المنتخب الفرنسي واللي هي كانت اهداره ركله اللقب واللي بيها يتوج المنتخب الايطالي على المنتخب الفرنسي، عشان بعد النهايه الصعبه دي يرجع يشارك مع اليوفي في الموسم اللي بعده واللي فيه تريزيجيه شارك في 32 مباراه وسجل 15 هدف وصنع 2، واللي بيهم يكون ثالث هدافين السريه بي، واللي بيهم يكون من ضمن الاسباب في عوده اليوفي للسريه ايه. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده واللي فيه تريزيجيه شارك في 39 مباراه وسجل 20 هدف وصنع 6، واليوفي ساعتها هيكون في المركز الثالث، عشان بعدها تريزيجيه يبدا موسم 2008 2009 بمشاركه في 15 مباراه ويسجل هدف ويصنع هدفين، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته في الفخذ اللي كانت سبب في غيابه 4 شهور ونص. المهم انه بعدها يبدا موسم 2009 2010 بالمشاركه في 27 مباراه ويسجل 10 اهداف، واللي بيهم تريزيجيه يتجاوز ارقام اساطير اليوفي وتحديدا بعد ما وصل ل 171 هدف، واللي بيهم يكون الهداف التاريخي للنادي في الاجانب، وكمان يكون رابع هدافين اليوفي عبر التاريخ متفوقا على اسامي كبيره زي روبرتو باجيو وميشيل بلاتيني وانزاجي وغيره. وده بقى اللي يخلي النادي يكافئه ويتم فسخ العقد بالتراضي بسبب قله مشاركاته، وده اللي كان سبب في انضمام تريزيجيه لنادي هيركليز النادي اللي كان صاعد حديثا للدوري الاسباني، وفعلا يقضي معاهم موسم 2010 2011 بمشاركه في 32 مباراه ويسجل 12 هدف، ولكن اهدافه دي ما تكونش كافيه لاستمرار النادي في الدوري ويهبط مره ثانيه. وبعدها تريزيجيه قرر قبول عرض بانياس الاماراتي وفعلا يقضي معاهم الدور الاول من موسم 2011 2012 بمشاركه في 3 مباريات فقط بسبب الاصابات المتكرره، واللي بيهم قرر العوده لبلد المنشا، ولكن المره دي كان عن طريق نادي ريفر بليت وفعلا يقضي معاهم باقي الموسم عشان يكون شارك في اجمالي 11 مباراه ما بين الفريقين وسجل 6 اهداف، ويكون من اهم الاسباب في صعود ريفر بليت للدوري الدرجه الاولى مره اخرى بعد هبوطه لاول مره في تاريخه الموسم الماضي. وده جميل وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى هو كلام تريزيجيه عن شعوره بالانتماء اللي تجاوز انتماء اي نادي شارك معاه قبل كده، وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده واللي فيه تريزيجيه شارك في 16 مباراه وسجل 3 اهداف، عشان بعدها على غير المتوقع تريزيجيه قرر الرحيل عن النادي وفعلا يتم انتقاله لنادي نيولز اولد بوي الارجنتيني ويقضي معاهم الدور الاول من موسم 2013 2014، وفي الدور الثاني يتم انتقاله لنادي بوني في الهند عشان يكون شارك في اجمالي 39 مباراه ما بين الفريقين وسجل فيهم 11 هدف، وفي عز ما هو بيقدم اداء جيد يقرر الاعتزال عشان في نهايه الموسم رسميا يتم اعتزال تريزيجيه بعد ما تجاوز ال 37 عام وقدم مسيره تاريخيه بكل المقاييس واللي تتمثل في مشاركه مع الانديه في 538 مباراه ما بين الدوري الفرنسي والاسباني والايطالي وغيره، واللي سجل فيهم 265 هدف وصنع 40، وفاز فيهم بالدوري والسوبر الايطالي مرتين لكل بطوله، وفوزوا مع موناكو بالدوري مرتين والسوبر، وكل ده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع مراحل المنتخب اللي بداها بدري جدا وشارك في 102 مباراه وسجل 66 هدف وفاز فيهم بالبطوله الاوروبيه تحت 18 سنه وكاس العالم 98 ويورو 2000 وبس يا سيدي. وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.